بخصوص الطفل القاصر تم الترويج مجموعة ديال المغالطات تقدمت نهار السبت وفق الاجراءات القانونية المعمول بها بحق سائر الاحداث، حيت ماشي اول حدث تتقدم عندنا هي اليوم، ماشي تقدموا عندنا مجموعة ديال الاحداث. راه هبطنا دابا للتقديم غتلقاو مجموعة ديال الاحداث تنحطوهم في واحد المكان ديالهم معين وتستمعوا لهم بحضور الولي الامر ديالهم. القاصر من خلال البحث تثبت على انها تساعد مجموعة ديال الافعال الجرميه. الاجراءات التي نص عليها القانون، النيابة العامة حالت على السيد قاضي الاحداث الذي قرر ايداعها باحدى مراكز رعاية الطفولة. اما ان السيدة قاصر ديناها السجن شوية، لا حولناها لمركز رعاية الطفولة، هذا كلام مغلوط. ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne YouTube وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا j'aime.